السلام عليكم ومرحبا بجميع المتابعين الكرام. كما كتشوفوا هنايا الفوق، راه هذا message كيجي للناس ديال الدعم ديال الكسابه، يعني داك الدعم ديال اللي فيه جوج، كاين الدعم ديال الاناث ولا الحفاظ على الاناث، المعزات والنعجات، وكاين الدعم ديال الاعلاف ديال باقي القطيع. اذا راه بداو الناس كيتوصلوا بال message. شحال هادي كانوا كيتوصلوا بداك ال message اللي فيه الكود بالنسبة للناس اللي ما عندهمش الحساب البنكي. وكما قلت لكم وشرحت لكم، راه هذوك اللي جاهم داك ال message وفيه الكود، يعني راه ما مدخلينش الحساب البنكي. اش كيديروا؟ كيمشيو لدوك وكالات، دوك الوكالات ديال وكالات الاداء. هما دوك اللي فيهم كاش، وفا كاش، كاش بلوس، بريد كاش، لينا كاش، الشعبي كاش، المهم بريد كاش ما عرفتش قلت. المهم هذوك كاع اللي فيهم كاش، هذوك كيتسموا هادو هما وكالات القرب. هادو اللي جاوني في فمي، راه كاينين كثار. هذوك وكالات القرب اللي عندهم اتفاقيات مع دعم الكساب ولا عندهم هذيك الشارة ديال دعم الكساب، غادي تمشيو لعندهم الا جاك الكود. انا كنهضر مع الناس اللي جاهم الكود وما مدخلينش الرقم ديال الحساب البنكي ديالهم. فقال لهم غادي تمشيو، ملي غادي تمشيو اسيدي تما، غادي داك الموظف اللي تما غادي يكمل الاجراءات، غادي يفتح لك الحساب البنكي جديد الا ما كانش، ولا كان عندك راه تتعطي عليه وهو كيكمل الاجراءات ديالو. المهم هادشي اللي كاين. من بعد كيجيك حتى انت message بحال هذاك اللي وريتكم في الاول، ال message ديال اللي فيه الفلوس. اذا بالنسبة للفلوس، راه ماشي كاين الناس اللي كيدوز لهم الحساب البنكي وما كيجيش ال message، لان كاين الناس اللي طلعوا لهم الفلوس في التطبيق ديال البنكه وال message ما جاش في التليفون، يعني ماشي مشكل، يعني ما جاش، جا message ديال التطبيق وما جاش ال message ديال التليفون، يعني راه ماشي مشكل. يعني راه واخا ما يجيكش message، راه يتعطل ولا شي حاجه، راه الفلوس ديالك يمكن لك تمشي تسحبهم. بالنسبة لهذا الدعم هذا ديال المربين ديال الماشية في المغرب، كما قلت لكم، اللي عنده الحساب البنكي ولا حساب الاداء اللي كيعطيو دوك الشركات ولا دوك الوكالات ديال الكاش، هذوك راه ما عنده حتى شي مشكل. هذا دفعوا لهم في المرة الاولى فاش جاو داروا داك الاحصاء في الصيف، شهر 6، شهر 7، شهر 8، هذا ما عنده حتى شي مشكل. الناس هما اللي كيجيهم دابا الميساجات ديال يمشيو يتخلصوا. الناس اللي عندهم داك ال message او اللي ما مدخلينش الكود ديال او الرقم الحساب البنكي، كيجيهم واحد ال message فيه الكود، هادوك كيمشيو لدوك وكالات الاداء، وتما كما قلت لكم كيفتح الحساب الجديد الا ما عندوش، ولا عنده راه كيعطي لهذاك الموظف تما ال RIB وهو كيكمل الاجراءات. ومن بعد راه اصحاب الدعم كيصيفطوا ليه ال message بحالو بحال خوتو الاخرين اللي سجلوا الحساب البنكي ديالهم. اذا هادشي اللي كاين. بالنسبة للناس اللي كيسولوا شحال جاني، شحال ما غيجينيش، انا عندي اربعة البقرات وجاني الدعم غير على ثلاثه. شوفوا بعدا، واحد الحاجة خاصكم تعرفوها هي ان هذا الدعم هذا راه البهايم اللي تحصاو، اللي دازوا في الاحصاء في شهر 6، 7، 8، هما اللي غادي يستافدوا. مثلا عندك اربعة البقرات ولكن في الاحصاء كنتي حصيتي غير جوج، وجوج عاد شريتيهم ولا جوج عاد تزادوا ولا، فهنايا راه غادي تخلصي على دوك الجوج اللي تحصاو. اذا الاحصاء راه على داك الخلاص، راه على داكشي اللي تحصى في الصيف. تحصاو عندك 10 الخرفان، غتخلص على 10 الخرفان واخا يكون عندك 30. المهم داكشي اللي محصي ولا غادي تخلص، واللي محصي ومرقم راه محصي ومرقم، يعني كيديروا ديك الطانكه وفيها الرقم ديالو، المرجع وكلشي، المعلومات ديال ديك البهيمه، راه غادي تخلص عليها. هذا الدعم كما قلنا فيه جوج الدعم، فيه الدفعة الاولى من الدعم ديال الاناث باش ما يتذبحوش، يعني الحفاظ على الاناث، يعني الدعم ديال الحفاظ على الاناث. وهنا كيهم غير القطيع ديال الخرفان والقطيع ديال الماعز، يعني النعجات والمعزات. غادي تشد التسبيق ديال 100 درهم على كل نعجة تحصات، ماشي اللي عندك، اللي تحصات، وغادي تشد 100 درهم على كل معزة كتسبيق، على كل معزة عندك تحصات. وفي شهر 4 ان شاء الله 2026 غادي يكملوا لك الكماله. بالنسبة النعجه غادي تشد عليها 300 درهم اخرى، يعني باش تكمل 400 درهم، والمعزه غادي يعطوك 200 درهم باش تكمل 300 درهم على كل معزة ديال اللي خارجه في الدعم. اذا هذا هو الدعم الاول، هو ديال الاناث. هذا الدعم ديال الاناث فيه جوج دفعات: الدفعة دابا تسبيق ديال 100 درهم على كل انثى، وشهر 4 الكماله. غندوزو دابا للدعم ديال الاعلاف. بالنسبة للدعم ديال الاعلاف، راه هنايا تيستافدوا منه البهايم كاملين بربعه، غيستافدوا الاغنام، غيستافدوا الماعز، غيستافدوا الجمال، وغادي يستافدوا الابقار، بربعه بهم غادي يستافدوا. وهنا الاستفادة راه على حساب العدد ديال القطيع. اذا كان كل ما عندك القطيع كبير كتخلص على الراس اقل. مثلا انا نعطيكم هنايا مثلا بالنسبة للاغنام، الغنم. الغنم. الا عندك قل من 10 ديال الريوس راه غادي تشد 150 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 11 و 50 راس راه غادي تشد 125 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 51 و 100 راس غادي تشد 100 درهم على كل راس. الا عندك اكثر من 100، الا عندك اكثر من 100 راس غادي تشد 75 درهم على كل راس. اذا الفلوس بالنسبة للاغنام راه ما بين 75 درهم و 150 درهم. اقل ثمن هو 75 درهم، واكثر ثمن ولا اكثر مبلغ هو 150 درهم. غندوزو للماعز. الماعز الا عندك قل من 10 ريوس عندك 100 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 11 و 50 راس عندك 85 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 51 و 100 راس راه عندك 75 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 101 راس و 200 راس عندك 60 درهم على كل راس. الا عندك اكثر من 200 راس راه عندك 50 درهم على كل راس. اذا الفلوس بالنسبة للماعز ما بين 50 درهم و 100 درهم. اقل مبلغ هو 50 درهم واكثر مبلغ هو 100 درهم. ندوزو دابا للابقار والابل. بحال بحال الابقار والابل راه بحال بحال، نفس الدعم على نفس العدد. مثلا الا عندك قل من 5 الرؤوس ديال الابقار ولا الابل راه عندك 400 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 6 و 10 الريوس في الابل والبقر عندك 350 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 11 و 50 راس راه عندك 300 درهم على كل راس. الا عندك ما بين 51 درهم و 100، الا عندك ما بين 51 و 100 راس راه عندك 200 درهم على كل راس. الا عندك اكثر من 100 راس راه عندك 150 درهم على كل راس. اذا الفلوس هنا ديال الابقار والجمال راه كيتراوحوا، اقل مبلغ هو 150 درهم واكبر مبلغ هو 400 درهم. ها هو الجدول هنايا، شوفوا مزيان، وقفوا الشاشة وقفوا وقراو مزيان وحسب، جيب واحد ال calculatrice وبقى تحسب داكشي اللي حصيتي، داكشي اللي تحصى. ما تحسبش داكشي اللي عندك في الزريبه، حسب اللي تحصى. اللي تحصى، تحصاو لك مثلا ديال 3 النعجات، غادي ناخذ مثلا، غادي نديرو نهز واحد ستيلو هنا ورقة. عندك مثلا 3 النعجات، 4 الخرفان، وعندك بقرة وحده. مثلا 3 النعجات عندك 100 درهم على كل نعجة، غادي تجيك 300 درهم. عندك 4 ديال الخرفان، 4 ديال الخرفان يعني 150 درهم لكل واحد، يعني عندك تقريبا 500 درهم، تقريبا 500 درهم، 500 درهم ديال الخرفان. وعندك بقرة غادي تشد عليها سيدي 400 درهم. اذا المجموع كتجمع 400 زائد 300 هي 700. المهم راه باينة غتجيك تقريبا واحد 1200. اذا المجموع اللي عنده 3 النعجات و4 ديال الخرفان وبقره وحده راه عنده مثلا 1200 درهم. اذا هذه الطريقة اللي غادي دير هذا الجدول هذا، غادي تشد ستيلو وتحسب وتشوف واش داكشي هو اللي جاك ولا لا. اذا ماشي شي حاجة اللي كثيرة. اذا شكرا لكم على المتابعة. اللي عنده شي سؤال، شي اضافه، شي تعليق، يخليها لي لتحت في التعليقات، وما تنساوش les j'aime وال partage وتابوناو في هذا الحساب هذا. والله يسر لكم والله يسر الجميع. قلبوا التليفونات ديالكم وسيروا قلبوا الحسابات ديالكم، راه الفلوس ديال الكسابه راه بداو كيدوزو.